شو أمي؟ أنت شفتي خالتي شيرين امبارح؟ إيه يا روحي. تصالحتوا شي؟ أنا إجيت من شان أقتلك وأخلص منك. تعي لهون، اتركيني، تعي، وحدة حقيرة. ست بيريل، وصلك هالظرف من شوي. ليلى، في بغرفتي ملف لونه أزرق، ممكن تجيبي لي إياه؟ سيد غالب، هذا الملف. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.